السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكور ديال الانتيغراسيون على موقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفوا اكزومبل اخر. كما كنشوفوا هاد الاكزومبل عبارة على راسيونيل بولينوم على بولينوم. كنشوفوا الدوغري ديال الفوق جوج، الدوغري ديال التحت الى قمنا بالنشر ديال هذا يعني 4 و4 كبر من جوج، يعني ان الحالة الأولى اللي كندرسوا صحيحة. كنمشيو للحالة الثانية وهي كنفاكتوريزيو. كنشوفوا ان اكس او كاري زائد واحد فاكتوريزي ديال اكس او كاري ناقص 4. واش يمكن نزيدو؟ يمكن نقدروا اننا هاد الربعة هادي نحولوها ل 2 او كاري، جوج او كاري، ونديرو متطابقة عامة، يعني انها كتساوي لو انتيغراسيون ديال اكس او كاري زائد اكس عامل ل اكس او كاري زائد واحد عامل ل اكس ناقص جوج عامل ل اكس زائد جوج كل على دي دي اكس. سي سامبل. الوغ دابا نحاولوا اننا نجزئوا هاد هادي كيما العاده اكس او كاري زائد اكس. اللي ما شافش الكرات الفايتين يمشي يشوفهم باش يفهم اشنو كنديروا. الوغ اكس او كاري هنايا عامل على اكس ناقص جوج عامل على اكس زائد جوج. الوغ كيساوي خاصنا نجبدو العنصر اكس ناقص جوج زائد بي على اكس زائد جوج زائد عندنا هنا من الدرجة الثانية، يعني غتكون سي اكس زائد دي، يعني جوج مجاهيل على اكس او كاري زائد واحد. سي بيان. دابا خاصنا نلقاو لو كونفيسيون ديالنا باش نحاولوا اننا نردوها كما قلنا في هاد الغولاسيون تاع نردوها بولينوم، نردوها في سطر واحد، يعني ان هاد تحت هذا نضربوه الفوق هنايا بحال كنحلوا شي معادله. يعني تبقى لنا اكس او كاري زائد اكس كتساوي لنا الا ضربنا هذا في يعني نختزلو باكس ناقص جوج مع اكس ناقص جوج، شحال تبقى لنا؟ تبقى لنا فاش في اكس او كاري زائد واحد عامل على اكس زائد جوج. مزيان. زائد بي الا ضربنا بي هاد اللي تحت ضربنا بي، يعني نختزلو باكس اكس زائد جوج، اكس زائد جوج غتبقى لنا اكس او كاري زائد واحد عامل ل اكس ناقص جوج. سي سامبل. ناقص زائد عفوا هنا زائد هذا سي اكس زائد دي الا ضربنا هذا هذا، يعني نختزلو باكس او كاري زائد واحد، اكس او كاري زائد واحد، شحال تبقى لنا؟ غتبقى لنا اكس ناقص جوج على اكس زائد جوج. سي سامبل. حنا بغينا نجبدو شحال كتساوي، يعني نعوضو نعوضو اكس بشي رقم باش تبقى لنا صافي. غنعوضو اكس ب 2. الا عوضناها بجوج، هذا جوج ناقص جوج صفر غتمشي، هذا جوج ناقص جوج صفر غتمشي، هادشي كامل غادي يبقى لنا مجهول. جوج او كاري جوج، ها هي جوج او كاري زائد جوج، كتبوها هنايا. هادشي راه درناه في الحصص الفايته، داكشي علاش كنزربي فيه. درنا اكس كتساوي جوج ياك الحاله الاولى. جوج او كاري زائد جوج، جوج او كاري زائد جوج هي 4، 4 زائد جوج هي 6، هي 6. 6 شنو كتساوي لنا؟ 6 كتساوي لنا جوج او كاري زائد واحد وهي 4، 4 زائد واحد هي 5، 5 في 4 ها انت جوج زائد جوج 4، 4 في 5 هي 20، يعني 20 يعني 20 وهنا إلا عوضنا جوج عطاتنا جوج ناقص جوج عطاتنا صفر، غيمشي لنا هاد العنصر. وهنا عاوتاني جوج ناقص جوج غتمشي لنا هادي، يعني تبقى لنا هاد القيمة هادي، يعني شحال كتساوي؟ كتساوي 6 على 20. نقدرو نزيدو نخصوها 6 مقسومة على جوج، يعني 3 على 10. الوغ ها البارتي الاولى جبدناها لقينا كتساوي 3 على 10. دابا نحاولوا نجيبو بي. الا بغينا نجبدو بي كما كتشوفوا نعوضو اكس باش بناقص جوج. الا عوضناه بناقص جوج، ناقص جوج زائد جوج تعطينا صفر، تمشي هادي. ناقص جوج زائد جوج تمشي هادي، غتبقى لنا بي. الوغ ناقص جوج او كاري شحال هو؟ 4 ياك. ناقص جوج او كاري ناقص جوج، ناقص جوج او كاري هو 4، 4 ناقص جوج هي جوج، 4 ناقص جوج هي جوج كتساوي لنا. الوغ ناقص جوج إلا عوضنا هنا تمشي لنا لي صفر، غتبقى لنا بي فاش بي ناقص جوج او كاري. شحال هي ناقص جوج او كاري؟ هي 4، 4 زائد واحد هي 5. عندنا هنا ناقص جوج، ناقص جوج هي ناقص 4، ناقص 4 في 5 غتعطينا ناقص 20، يعني ناقص 20 بي.
وبالنسبه هنا الى عوضنا اكس بناقص جوج ناقص جوج زائد جوج تعطينا صفر، غتمشي لنا هادي. يعني بي نجبدو العنصر ديال سي سامبل، بي كتساوي لنا ناقص كما كتشوفوا جوج على 20. نقدروا نزيدو الخطا، يعني ناقص واحد على 10. احنا جبدنا بي شحال كتساوي. دابا باقي لنا سي و دي. الا بغينا نجبدو دي، الا بغينا نجبدو القيمه دي باش نعوضو اكس، نعوضوها بصفر. الا عوضنا اكس بصفر غتمشي صفر في سي، تبقى لنا هذاك. عندنا دابا حنا قيمه د ا و بي، ياك شكون اللي ما جاي هنا هو دي و سي. بغينا حنايا بدي، يعني الا عوضنا اكس بصفر غتمشي لنا سي ونخدموها هكا ونلقاوها. ولا الا بغيت دير ميثود اخرى، عوض بلا صفر، عوض بواحد وعاوتاني عوض بربعة، ودير هذاك، ودير النظمه وتلقاهم بجوج. حنا نعوضو بصفر باش ما نديرو لا نظمه الاول وتخرج لنا اون ديريكتومون الا عوضنا بجوج. الوغ نديروها هنايا. الوغ الحاله الثانيه هذه باش عوضنا باكس كيساوي ناقص جوج، ناقص جوج. هنا نعوضو اكس كيساوي صفر، سامي اكس كيساوي صفر. يعني هنايا صفر زائد صفر يعني صفر، صفر عطاتنا صفر كتساوي شحال؟ صفر زائد واحد واحد، صفر زائد جوج جوج، جوج في واحد جوج، جوج في هي جوج جوج صافي. صفر زائد واحد واحد واحد، صفر ناقص جوج هي ناقص جوج، ناقص جوج في واحد هي ناقص جوج، ناقص جوج هي ناقص جوج بي. صافي كنعوضو غير بالصفر. الصفر هنا تمشي تبقى لنا دي، دي هنا صفر ناقص جوج، ناقص جوج صفر زائد جوج، جوج جوج في ناقص جوج ناقص ربعة، يعني تعطينا ناقص ربعة دي. الوغ حنا بغينا هادي نجيبو هادي لهنايا، هاد ناقص ربعة نجيبوها للجهة الأخرى غتعطينا ربعة دي. صافي نعوضو القيمة د أ. شحال لقينا أ كتساوي؟ أ لقينا كتساوي 3 على 10. صافي بي شحال لقينا كتساوي؟ ناقص، يعني ناقص مع الناقص غتولي لنا زائد على 10، 1 على 10 هي هادي 2 على 10. الوغ دابا نقدرو نجمعوهم. شحال كتساوي هنايا؟ 10. نوحدو المقام. عندك هنا 3 في 2 شحال؟ 6، 6 زائد 2 8. صافي 8. هاد 4 هادي نقدرو نهبطوها هنايا باش نجبدو دي. يعني دي شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 8 10، وهاد 4 هبطناها فوا 4. عندك 8 شحال هي؟ 4 في 2 ياك، 4 في 2 نختزلو بهذا هذا. يعني دي كتبقى لنا كتساوي 2 على 10، يعني كتساوي 1 على 5. سي سامبل لقينا دي كتساوي 1 على 5. الوغ دابا نشوفو كيفاش نجبدو سي، كيفاش نجبدو العنصر سي. كنديرو نجبدو العنصر سي، نعوضو باي رقم بغينا. عوضنا بصفر نعوضو بواحد. صافي دابا السي راه حيت عندنا المجال، عندنا ا وعندنا بي وعندنا سي، يعني اي رقم عوضتها تخرج لك، وعندنا دي تخرج لك السي. صافي الوغ هادشي راه درناه في الباسيف حتى وفهمناه. شي سامبل اكس كيساوي واحد، نديرو اكس كيساوي واحد. الوغ غير مع الثمانية بزاف تجيكم هادشي سامبل، بقات تخدموه في بلاصه اكس. هانتا واحد او كاري، واحد واحد زائد واحد جوج كتساوي واحد او كاري هي واحد، واحد زائد واحد هي جوج، واحد زائد جوج هي ثلاثة، ثلاثة في جوج هي ستة، يعني ستة أ، ستة أ. هاك شوية علينا باش منغلطوش. زائد عندك هنا واحد، واحد او كاري هي واحد، واحد زائد واحد هي جوج، واحد ناقص جوج وهي ناقص واحد، ناقص واحد في جوج هي ناقص جوج، هي ناقص جوج بي، ناقص جوج بي. غنعوضو هنايا واحد واحد واحد، هنايا واحد في السي هي غتعطينا. نشوفو هنا بعدا نعوضو واحد، واحد ناقص جوج ناقص واحد، واحد زائد جوج ثلاثة، ثلاثة في ناقص واحد هي ناقص ثلاثة، يعني ناقص ثلاثة عامل على هادي عوضناها بواحد، يعني تبقى لنا سي بلس دي. سي سامبل. الوغ نشرو هادي، نشروها نحيدو الأقواس، يعني ناقص ثلاثة في دي ناقص هنا لأن حيدنا القوس، ناقص ثلاثة في دي ناقص ثلاثة في سي، ناقص ثلاثة في سي. صافي الوغ دابا شكون اللي مجهول هنايا؟ نعوضوه بالقيم ديالو. شكون اللي بغينا حنا؟ بغينا ديو سي، بغينا سي. كنديرو نجبدو السي، نعوضو دابا بالقيم ديال هادو. نجبدو السي للجي شحال تعطينا؟ 3 سي كتساوي لنا 6 في ا في راه ا هي 3 على 2 على 10
ناقص جوج في بي. بي هي ناقص واحد على 10، يعني تمشي هادي تولي زائد ناقص 3 في دي، يعني 3 على 5. صافي هي كتساوي هذا، وهاد جوج نجيبو هنايا ناقص جوج. صافي 3 في جوج 6 في 3 شحال؟ 6 في 3 هي 18. 6 في 3 هي 18. هي 18 هنايا. صافي هنا الا بغينا نوحدو المقام هنا نضربو في جوج، يعني تعطينا 10 هنايا، 10 هنايا، وهنا في جوج يعني 6. وبغينا نوحدو المقام هنا، الا ضربنا هنا في 10 يعني الفوق نضربو في 10 يعني 20. هاكاك يعني شحال هادشي طلنا هنايا؟ إلا جينا نشوفو عملنا 20 ناقص 6 هي 26. هنا 20 مشات هادي تمشي مع هادي تبقي ناقص 6، يعني سي، يعني أن سي اللي بغينا كتساوي ناقص 6 على 10 في 3. فهاد 3 نهبطوها في 3 غتمشي مع 3 هنا، شحال غتبقى؟ غتكون هنا 3 في جوج 6 ياك، 3 غتبقى لنا ناقص جوج على 10. ناقص جوج على 10 شحال كيساوي؟ ناقص 1 على 5. سي بيان. دابا جبدنا ا و بي و سي و دي، سي سامبل نعوضو هنا. شحال لقينا كتساوي؟ كتساوي 3 على 10. بي شحال لقينا كتساوي؟ ناقص، نديرو هنا ناقص 1 على 10. سي شحال لقيناها كتساوي؟ فين سي هي هذيك الاخرى، سي هي ناقص 1 على 5. سير ودي شحال لقيناها؟ 1 على 5. صافي دابا نمشيو هادشي، دابا هادشي ما محتاجينوش، صافي لقينا داكشي اللي بغينا، نحيو هادشي ونكملو التمارين. الوغ دابا اش غنديرو؟ دابا غنحاولو نحلو الانتيغرال ديالنا شي سامبل. الوغ الا جينا نشوفو الانتيغرال ديال هذا، نديرو هنايا الانتيغرال ديال هذا تي دو اكس شحال كيساوي؟ كيساوي الانتيغرال ديال هذا على دي دو اكس ياك. اشنو قلنا هاد العلاقه هادي؟ على بي على هذا هو سي شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا على بي في سي. صافي داكشي غنطبقو 3 على 10 على اكس ناقص شحال تولي؟ 3 على 10 غادي تخرج كاع عادي، نديروها اون ديريكتومون، هادشي راه فهمناه. الوغ غتعطينا هاد 3 على 10 تخرج انتيغرال ديال 1 على اكس ناقص جوج دي دو اكس نجزء هنايا ناقص، حتى هادي نقدر نخرجوها 1 على 10 انتيغرال ديال 1 على اكس زائد جوج. صافي زائد اش نديرو لهادي؟ نجزئوها هادي نجزئوها نفرقوها. عندنا ناقص 1 على 5 اكس زائد 1 على 5، كلشي اكس او كاري زائد 1. نقدرو نفرقوها نديرو لها بحال هكا، نديرو هنا اكس او كاري زائد 1. صافي داكشي غنديرو هنايا. وهذا شحال كتساوي؟ هادي تهبط، يعني شحال كتساوي هادي تساوي ناقص 1 على 5 اكس او كاري زائد 1 زائد 1 على 5. قلنا 5 تهبط لتحت، هي فاش في اكس او كاري زائد 1. صافي وهاد 1 على 5 تخرج وهاد 1 على 5 تخرج، يعني هنايا تكون الا خرجت هنايا تعطينا ناقص، هنا دي دو اكس ناقص 1 على 5 الانتيغرال ديال هنا راه اكس، هنا اكس على اكس او كاري زائد 1 دي دو اكس زائد 1 على 5 انتيغرال ديال 1 على اكس او كاري زائد 1. غير بشويه علينا نخدمو الانتيغرال باش كي كتبان لكم هاديك البارتي نشوف واش كتبان. سي بيان كتبان. الو شحال عندنا؟ 3 نكتبوها هنايا، شحال كيساوي لنا هنايا؟ كيساوي لنا 3 على 10. الو
الاشتقاق ديال اكس ناقص واحد شحال هو واحد، يعني ان نطبقوا العلاقه ديالنا ديال اف بريم على اف. شكون هو الداله الاصليه ديال هذه؟ شكون هي الين ديال اف. صافي، ها اف هي اكس ناقص واحد، درنا الاشتقاق ديالها عطاتنا واحد، يعني نطبقوا عليها هذه، يعني كتساوي لنا الين لو فالور ابسولي ما تنساوهمش اكس ناقص جوج، لانه وسط الالين توجور كيكون موجب قطعا. الوغ نمحيو هذه، نفس العمليه نديروها لهنايا كما كتشوفوا اكس زائد جوج الا درنا الاشتقاق ديالو تعطينا واحد، يعني تساوي لنا ناقص هنايا ناقص واحد على 10 الين ديال اكس زائد جوج. سي بيان. دابا نشوفوا البارتي الثانيه. البارتي الثانيه كما كنشوفوا ان الاشتقاق ديال اكس او كاري زائد واحد، الاشتقاق ديال واحد صفر اكس او كاري شحال هي جوج اكس، يعني خاصنا جوج هنايا. اش غنديروا؟ غنحاولوا نزيدوا جوج هنا، نضربوا جوج هنا، وباش ما يوقع والو العمليه نضربوا حتى لتحت جوج هنايا فوا دو. ساهل. الوغ دابا الاشتقاق ديال التحت هو اللي الفوق، يعني ناقص هنا ولا زائد تما؟ هنايا ناقص ها هي ناقص 5 في جوج هي 10 واحد على 10. سي بيان الين ديال لو فالو ابسولي ديال اكس او كاري زائد واحد. صافي، ديال هذا اكس او كاري زائد واحد اولا. الوغ زائد اش بقى لنا؟ بقى لنا الانتيغرال ديال واحد على 5 انتيغرال ديال واحد على اكس او كاري زائد واحد. هذه خاص تكون حافظه لان هذه كتخدموها بزاف. اشنو قلنا؟ انتيغرال شكون هو الداله الاصليه ديال واحد على اكس على واحد هنا زائد اكس او كاري شحال كتساوي؟ كتساوي ارك اش طونجونت اكس. صافي بلس كونستون. هذه خاصهم حافظين على درنا داك الدرس الاول، اول فيديو كان هو هذا البريميتيف ديال الداله الاصليه ديال، يعني تعطينا واحد على 5 فاش فالانتيغرال ديال هذا هو ارك طونجونت اكس بلس كونستونت. صافي. الوغ هنايا الا عطاك بحال هكا ما عطاكش لي بون، ها انت جبدتيها صافي كتحط له هكا وكتحط له بلس كونستونت. عطاك لي بورن هنايا، عطاك اكزومبل نشوفو شي بورن يقدر يكون بحال واحد وصفر اييه بحال واحد وصفر اكزومبل واحد وصفر. صافي عطاك لي بون واحد وصفر. اش كتجي؟ كتمحي هاد الكونستونت هذا وكتجي لهنا ودير هكا وتحط ليه هنا واحد وتحط ليه صفر وتطبق العلاقه ديالك شي سامبل. قلنا ان اف دو اكس ياك ا على بي اكزومبل ا على بي شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا اف نتاع ا ناقص اف نتاع شحال؟ بي. صافي غتعوض هذا ب ا ودير ناقص بي، عندك هنا واحد ناقص اف دو زيرو. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي. الوغ نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بالنسبه للانتيغرال نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.